أهلا، كيفكم؟ ازيكم يا جماعة؟ اليوم أنا قررت بدي ألعب روبلوكس. واو، بدي أعلمكم كيف تجيبون روبلوكس مجاني. يا جماعة أنا مش كيف بدكم تجيبون روبلوكس مجاني بطريقات مهمة، بطريقة كمان داخل اللعبة حق روبلوكس. أول شي راح أخليكم اسم الماب وراح أخليكم صورة الماب. مهم بس هسه يا جماعة أنا أريد أصلا مسوي شخصية عشان ما أطولكم، بس هعلمكم. دوسون على كلمة هذا كيف ما أعرف هي هاي. دوسوها هتراكم عدة أقسام: قسم الشعر، قسم المشية، قسم الملابس، قسم الوجه أو السمايل. تروحون تعملون شخصية، تعملون شعر هني. المهم مثلا صرتوا عملتوا شخصية وخلصتوا كملتوا يا جماعة المشية. عملت المشي، عملت كل شيء. هسه مثلا انتوا تعرضون السكين للبيع. يا جماعة اكو يعني فد شي ثاني اذا جبتوا ما بدكم هاي تسوون سكنات وتعبون وهاي يمديكم تسحبون من الناس. بس اذا كان سكن مفتوح مثلا هاي سكنة عجبني مثلا سكنة مثلا حلو اخذت بطريقة سهلة. شفتوا؟ إذا جبتوا ما بدكم هذي تسوون سكنات وهي طريقة أصلا مضمونة. بس أنا أشوف سكن بيت على غير خليني أشوف سكن بيت. بجد أنا طبعا سكن هذا البيت. طبعا أنا صحابة شخصيات كتير. شوفوا صالح أنا حبيت أعرض هذا السكن للبيع. هتقولولي كيف؟ تدوسون على كلمة معرفش ايه الكلمة هذا. المهم تدوسونها، هاخذكم اياها تدوسونها راح يطلع لكم عدة أقسام. قسم مدري شنو، قسم قسم الإيمو، قسم الكول. المهم مثلا أروح على قسم اللي مناسب لشخصيتي أو سكني. مثلا أنا راح أبدأ هذا القسم أحسه مناسب لشخصيتي أو سكني. لا مو مناسب. المهم تروحون تدورون هذا حق سكنكم عشان يطلع. عشان لازم تطلب هذا القسم تعرفون هذا السكن حق الكول أو حق إيمو. والله صار عجبني هذا القسم راح أخذ لي بسكن. وتوصلون هني راح يطلع لكم يس أو نو. بس قبل لا تعملوا هذا الشي روحوا فوق كتبوا الاسم، بس لازم يكون في الإنجليش مو في العربي. تبون تحطون سمايل كيف وتدوسون يس، وهيك بتكون السكن حقكم انعرض للبيع. طبعا حتسألون يقولون كم انعرض. طبعا هذا مو انتو تحددون السعر. مثلا الشبكة كانت ب75 والمناظر كانت 75، يجمعها كلها وتطلع هذا السعر. طلع السعر معي 889 يعني 890 أقسمها. وبيجي راح يجي أحد ويشتري الشخصية حقتكم. جماعة أنا أفضل إني أسوي أكثر من سكين، أكثر من سكين. أنا ممكن لو أشتري لك شخصية أشتري لك، أنا أشتري لك ننتظر وقت يلا راح يجي اشتري بعده. ولقد في مضمونة وأنا مجربتها يا جماعة، بس من غير حساب ذاك الرقم. وبس هاي إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، قدروا تعديل لايك واشتراك إذا جدتوا جديدين. وبس باي، أحبكم. إذا جدتوا تحبون الفيديو حق روبلوكس كتبوا لي تحت التعليقات.